أنتو خلقتوا نظام كامل بهالبلد، أمثالك وأمثال تاكشواري سينغ رؤساء مافيات، ومنها طلع جاجراج. أنت بتكون ضابط بالشرطة، كيف بتتم عملية بمنطقتك من غير ما يوصلك علم عنها؟ هاي رابع مرة بتكشفنا الشرطة. رح يتم تنفيذ كل شيء قلت لنا إياه. سهر في الأوقات التالية على زي أفلام.